بدون حليب وبدون فرن وفي الخلاط هنعمل النهارده مع بعض كيكة المقلاة. كيكة اقتصادية جدا، هشة قوي واسفنجية وطعمها حلو جدا فوق ما تتخيلوا، ومش هتاخد معاكم اي وقت ولا اي مجهود. بكوبايتين بس من الدقيق وبيضتين هنعمل كل الكمية اللي انتوا شايفينها دي ما شاء الله. ده كده شكل الكيك معانا، ده كده قبل ما نزينه خالص بالشوكولاته. طبعا براحتك خالص، التزيين يرجع ليكي على حسب ما انت عايزه. الكيكه زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله اسفنجيه ولونها حلو جدا ما شاء الله، مفيش احلى من كده. كمان احنا عاملين الكيكه النهارده من غير فرن ما شاء الله، والنتيجه زي ما انتوا شايفين كده بجد تحفه. الناس اللي بيفشل معاها الكيك او ما بتعرفش تظبط الفرن معاها، جربي الكيكه دي بجد هتعجبك قوي. لو عايزه تعمليها صينيه كبيره بجد تحفه، هتطلع معاكي ممتازه من اول مره. نبدا كده في وصفتنا على طول ونشوف هنعملها ازاي، بس يا ريت ترفعوا الفيديو ده باللايك وتشيروه لكل اصحابكم. اول حاجه كده معايا في الخلاط حطيت بيضتين بالشكل ده، وهحط كده معايا كوبايه الا ربع من السكر، ومعايا كده رشه من الملح. وهنبدا نضرب البيض ده كويس جدا لحد السكر ما يدوب معايا تماما. طبعا الكيك معانا زي ما قلت لكم في البدايه نعمله بالميه، فهنضيف كده معانا كوبايه وربع من الميه. الكوبايه اللي مستخدماها معيارها 250 مللي لتر بالنسبه للسوائل، و150 جرام بالنسبه للدقيق. ضفت كده معايا كوبايه وربع من الميه، ودلوقتي هبدا اضيف معاكم كوبايتين وربع من الدقيق. دي كده اول كوبايه ودي التانيه. بالشكل ده هتضربيهم في الخلاط عادي جدا وما تقلقيش خالص، هتطلع معاكي حلوه جدا وهشه قوي. ضفت كده معايا بالظبط كوبايتين وربع من الدقيق. طبعا البيكنج باودر مش هنحطه في المرحله دي خالص، هنستنى كده لما نتاكد ان الدقيق كده اتخفق معانا كويس جدا. اخر حاجه احطها كده معايا في الخلاط هي الفانيليا. انا بحب دايما احطها في الاخر عشان الكيكه تفضل قويه معايا. بحب استخدم الفانيليا السائله، لو متاح عندك تمام، مش متاح استخدمي الفانيليا البودر مفيش مشكله. كده خلاص الخليط معانا جاهز، هنبدا نحطه كده في طبق معانا او في بوله معانا، وهنشوف ايه باقي الاضافات اللي احنا هنضيفها مع بعض. كده خلاص حطينا خليط الكيك كله بالشكل ده، وهبدا في المرحله دي احط كده معايا كيس بيكنج باودر. كيك شيف نتيجته حلوه جدا، وبتطلع نتيجه الكيك فاتحه ما شاء الله وحلوه قوي. ندخل كده البيكنج باودر منع لوجود اي تكتلات. حجم الكيس ده 24 جرام. كده نخلته كويس جدا، وهبدا كده بالمضرب اليدوي هقلبه معايا كويس قوي. كده تمام، خليط الكيك معانا حلو جدا. هبدا دلوقتي اضيف عليه معلقه كبيره من الخل، والخل يعتبر محسن للكيك وبيفتح معاكي لون الكيك وبيطلع حلو جدا. ضفت كده معايا معلقه كبيره من الخل، وهنحط دلوقتي معانا 5 معالق كبار من الزبده، معلقه الاكل الكبيره. الزبده هنا مجرد بس مسيحاها، طبعا مش بتاع عندك زبده ممكن تسيحي سمنه مفيش مشكله خالص. فهنضيف كده معانا 5 معالق كبار من الزبده، وهنبدا ندوبهم كده مع بعض. وكده خلاص الخليط بتاعنا جاهز تمام. طريقه سهله جدا زي ما شفتوا كده معايا، عملناه في الخلاط وما خدش معانا اي وقت ولا اي مجهود. هنقلب كده الزبده مع بعض، وكده خلاص الخليط بتاعنا جاهز. كل اللي هنعمله دلوقتي احنا نبدا نسويه على النار مباشره. معايا دلوقتي بقى طاسه على النار. طبعا حجم الطاسه ترجع ليكي على حسب ما انت عايزه، انا حبيت استخدم الحجم اللي هو الصغير ده. بنحط كده معانا مغرفه كبيره مليانه بالشكل ده، وعايزه اقول لكم الطاسه ولا حاطه فيها زبده ولا زيت ولا اي حاجه، من غير اي دهون خالص. مجرد كده ما تلاقي كده بدا يتماسك معاكي وياخد معاكي لون من تحت، تبداي تقلبيه على الجهه التانيه. ما شاء الله الكيك طالعه تحفه، شايفين شكلها عامل ازاي؟ الله اكبر، يعني مفيش احلى من كده. بنقلبها كده على الجهه التانية، وبنستنى برضو كده حوالي دقيقتين. اول ما تاخد معانا لون يبقى كده هي جاهزه معانا تمام. انا بعمل ايه بقى؟ كل واحده كده بتستوي معايا ببدا اخدها كده ايه، بحطها كده على فوطه مطبخ واغطيها بفوطه، عشان تفضل ايه محتفظه بالطراوه بتاعتها، والكيكه تبقى طريه معانا وحلوه جدا. ده كده شكل الكيك معانا ما شاء الله مستوي حلو قوي. شايفين ما شاء الله تحفه. هعمل كده برضو معاكم واحده تانية عشان بس الفكره تكون واضحه ليكم، وهكمل انا باقي الكميه مع نفسي. بحط كده حوالي مغرفه كبيره مليانه، بس مش اكتر من كده، وبيبقى كده القوام مظبوط قوي. الكميه دي عملت معايا بالظبط 8 قطع ما شاء الله، الكميه كبيره وحلوه جدا جدا. زي ما انتم شايفين كده ما بجيش جنب الكيك خالص، مجرد كده ما الاقيه بدا يتماسك معايا وياخد معايا لون من تحت ببدا اقلبه على الجهه التانية. كده هي تمام تماسكت معايا وخدت معايا اللون الذهبي كده ما شاء الله، تبقى حلوه قوي. ببدا اقلبها على الجهه التانية، تاخد معاكي دقيقتين يبقى كده الكيك معاكي جاهز. واهم مرحله زي ما قلت لكم ان انت تحطيها على فوطه وتغطيها بفوطه معاكي، هتفضل الكيكه معاكي طريه وهشه وحلوه جدا جدا. كده خلاص الكيك معايا ما شاء الله خد معايا لون ذهبي حلو من الجهتين، يبقى هو كده تمام جاهز معانا. هبدا بقى في المرحله دي اسيح شوكولاته معايا على الحمام مائي. طبعا هستخدم معايا، ممكن تستخدمي شوكولاته دارك او شوكولاته بالحليب براحتك خالص مفيش اي مشكله. وطبعا هنسيح معانا شوكولاته بيضه. طبعا ممكن تستغنى عن خطوه الشوكولاته دي خالص. عايزه اقول لكم ان الكيك يتاكل كده لوحده حاف، مش عايز جنبه اي حاجه غير كوبايه شاي. او ممكن تدهني وشه كده بالمربى او بعسل النحل وتحطي على وشه مثلا ايه فول سوداني، بصراحه برضه هيكون حلو قوي. انا في المرحله دي خلاص كده سيحت الشوكولاته على حمام مائي. طبعا عندي اولادي بيحبوا الشوكولاته، فانا بحب احط لهم دايما على الكيك شوكولاته. تمام.
فببدا احط كده حوالي كده معلقتين كبار. طبعا انا حطها على شبكه وتحت الشبكه صينيه، عشان الشوكولاته اللي بتنزل كده من الشبكه بنعمل ايه، بنبدا نجمعها تاني ونسيحها، مفيش اي مشكله خالص، ونزين بيها الكيك بتاعنا. بنحط الشوكولاته بالشكل ده بحيث نغطي الكيك كله معانا، طبعا بالراحه كده خالص، بحيث ان انت ايه تغطي الكيكه كلها معاكي كده. تمام جدا. زي ما قلت لكم انا مسيحه شوكولاته ايه بيضه، حطيتها كده في كيس تلاجة او في كيس حلواني المتاح عندك، مفيش اي مشكله خالص. وهنبدا دلوقتي نعمل بيها ايه شكل كده هيعجبكم جدا ما شاء الله، زي ما شفتوا كده معايا في بدايه الفيديو. كده خلاص حطيت كده كميه الشوكولاته، ما تقلقوش من الكميه اللي انا حطاها دي، هي بتبدا الزياده تنزل عادي جدا، مفيش اي مشكله خالص. هنعمل بقى شكل الدواير بالشكل ده، وهنستخدم معانا الخله او ممكن بسكين، اي حاجه متاحه عندك، مش شرط ان انت تستخدمي يعني ايه الخله. عملت كده شكل الدواير، وهنبدأ نعمل بقى ايه الشكل اللي انتوا عارفينه اللي هو المعتاد، بصراحة بيدي شكل حلو جدا، وتحس كده ان الحاجة شكلها راقي وما شاء الله حلو قوي. نبدأ نعمل خطوط كده، طبعا الخطوط بتبقى عكسية، يعني بعمل كده اتجاه وبعد كده ببدأ اعمل الاتجاه التاني عكسه بالظبط. كده بنبدأ نعمل عكس الاتجاه، بتدي معانا شكل حلو جدا. طبعا التزيين ده يرجع ليك، يعني الحاجة اللي تريحك اعمليها. ممكن تعمليها اصلا نفسها كلها بالشوكولاتة البيضة، وتحطي الشوكولاتة البني هي اللي ايه اللي هي دواير، براحتك برضو خالص، على حسب البيت عندك ما بيحب الشوكولاتة البيضة اكتر او الشوكولاتة البني. دي كده واحدة تانية اعملها معاكم، وطبعا باقي الكمية انا هكملها مع نفسي، بس عشان ايه تعرفوا تعملوها ان شاء الله. دهنا كده معانا الكيك بالشكل ده، وزي ما قلت لكم اي زياده بتنزل من الشوكولاته ما تقلقيش خالص، بتبداي تجمعيها كده بالمعلقه وتحطيها تسيحيها على حمام مائي عادي جدا، مفيش اي مشكله خالص. انا استخدمت كميه الشوكولاته اللي استخدمتها معايا النهارده، هي باكت اللي هو بتاع دريم ده ربع كيلو. استخدمي طبعا الشوكولاته اللي بالحليب، بصراحه بيكون طعمها حلو قوي وخفيفه عن الشوكولاته الدارك. عملنا خطوط بالشكل ده. هنبدا بقى دلوقتي بالخله نعمل الشكل اللي انتوا ايه شفتوه معايا في البدايه. طبعا بعد ما بتخلصي الكميه بتاعتك ممكن تسيبيها على الرخامه لو انت عندك مساحه على الرخامه، او ترصيهم كده على صينيه وتدخليهم التلاجة، بحيث ان الشوكولاته دي تتماسك معاكي. مجرد الشوكولاته ما اتمسكت معاكي عادي جدا ممكن ترصيهم بقى في علبه تلاجة، مفيش اي مشكله خالص. يعني الشوكولاته مش هتسيح ولا اي حاجه، يعني اهم حاجه ان انت تتاكدي بس ان انت ايه الشوكولاته تماسكت في البدايه، يعني ترصيهم جنب بعض. بعد كده تقدري تحطيهم فوق بعض عادي جدا، تحتفظي بيهم في التلاجة او مثلا في علبه بره، مفيش مشكله بما ان الجو ساقع. لكن طبعا لو في الصيف هتحتفظي بيها في التلاجة. ده كده شكل الكيك بعد شوكولاته ما تماسكت عليه، ما شاء الله كانك ماسكه لوحه فنيه حلوه جدا جدا. هوريكم دلوقتي بقى شكل الكيك من جوه، ما شاء الله هشه جدا، وعايزه اقول لكم بقى طعمها فعلا خرافه، لازم تجربوها وفعلا تقولوا لي رايكم في التعليقات. ما شاء الله حلوه قوي قوي، ما تشبعيش منها بجد. شايفين شكل الكيك من جوه هش ازاي، وما شاء الله لونه فاتح وحلو قوي قوي. باذن الله تجربوا وصفتنا وتعجبكم جدا. يا ريت طبعا لو عجبتكم لايك وشير لمطبخ دعاء سليم، اتمنى فعلا تشيروا الوصفه لكل اصحابكم، اكون شاكره ليكم جدا جدا. اشوفكم على خير ان شاء الله في وصفه جديده، ومع الف سلامه.